قصيدة الشاعر نزار قباني غرناطة. غرناطة في مدخل الحمراء، في مدخل الحمراء كان لقاؤنا. ما أطيب اللقيا بلا ميعاد، عينان سوداوان في حجريهما تتوالد الأبعاد من أبعاد. هل أنت إسبانية؟ سألتها، قالت وفي غرناطة الميلاد. غرناطة، غرناطة وصحت قرون سبعة في تينك العينين بعد رقاد. وأمية راياتها مرفوعة وجيادها موصولة بجياد. ما أغرب التاريخ، ما أغرب التاريخ كيف أعادني لحفيدة سمراء من أحفاد. وجه دمشقي رأيت خلاله أجفان بلقيس وجيد سعاد. ورأيت منزلنا القديم وحجرة كانت بها أمي تمد وسادي، والياسمين ترصعت بنجومها والبركة الذهبية الإنشاد. ودمشق، ودمشق أين تكون؟ قلت ترينها في شعرك المنساج نهر سواد، في وجهك العربي، في الثغر الذي ما زال مختزنا شموس بلادي، في طيب جنات العبيد ومائها، في الفل، في الريحان، في الكباب. سارت معي، سارت معي والشعر يلهث خلفها كسنابل تركت بغير حصاد. يتألق القرط الطويل بأذنها مثل الشموع بليلة الميلاد. ومشيت، ومشيت مثل الطفل خلف دليلتي، ومشيت مثل الطفل خلف دليلتي، وورائي التاريخ كوم رمادي. الزخرفات أكاد أسمع نبضها، والزركشات على السقوف تنادي. قالت هنا الحمراء، قالت هنا الحمراء زهو جدودنا، فاقرأ على جدرانها أمجادي. أمجادها، أمجادها. ومسحت جرحا ثانيا، ومسحت جرحا نازفا، ومسحت جرحا ثانيا بفؤادي. يا ليت وارثتي الجميلة أدركت أن الذين عانتهم أجدادي عانقت فيها عندما ودعتها رجلا يسمى طارق بن زياد. غرناطة في مدخل الحمراء، في مدخل الحمراء كان لقاؤنا. ما أطيب اللقيا بلا ميعاد، عينان سوداوان في حجريهما تتوالد الأبعاد من أبعاد. هل أنت إسبانية؟ سألتها، قالت وفي غرناطة الميلاد. غرناطة، غرناطة وصحت قرون سبعة في تينك العينين بعد رقاد. وأمية راياتها مرفوعة وجيادها موصولة بجياد. ما أغرب التاريخ، ما أغرب التاريخ كيف أعادني لحفيدة سمراء من أحفاد. وجه دمشقي رأيت خلاله أجفان بلقيس وجيد سعاد.
ورأيت منزلنا القديم وحجرة كانت بها أمي تمد وسادي والياسمين ترصعت بنجومها والبركة الذهبية الإنشادة. ودمشق ودمشق أين تكون؟ قلت ترينها في شعرك المنساج نهر سواد، في وجهك العربي، في الثغر الذي ما زال مختزنا شموس بلادي، في طيب جنات العريق ومائها، في الفل، في الريحان، في الكبار. سارت معي، سارت معي والشعر يلهث خلفي كسنابل تركت بغير حصاد، يتألق القرط الطويل بأذنها مثل الشموع بليلة الميلاد. ومشيت ومشيت مثل الطفل خلف دليلتي، ومشيت مثل الطفل خلف دليلتي، وورائي التاريخ كوم رمادي، الزخرفات أكاد أسمع نبضها، والزركشات على السقوف تنادي، قالت هنا الحمراء، قالت هنا الحمراء زهو جدودنا، فاقرأ على جدرانها أمجادي، أمجادها، أمجادها. ومسحت جرحا ثانيا، ومسحت جرحا نازفا، ومسحت جرحا ثانيا بفؤادي. يا ليت وارثتي الجميلة أدركت أن الذين عانتهم أجدادي عانقت فيها عندما ودعتها رجلا يسمى طارق بن زياد. غرناطة، في مدخل الحمراء، في مدخل الحمراء كان لقاؤنا. ما أطيب اللقيا بلا ميعاد، عينان سوداوان في حجريهما تتوالد الأبعاد من أبعاد. هل أنت إسبانية؟ سألتها، قالت وفي غرناطة ميلادي. غرناطة، غرناطة وصحت قرون سبعة في تينك العينين بعد رقادي. وأمية راياتها مرفوعة وجيادها موصولة بجيادي. ما أغرب التاريخ، ما أغرب التاريخ كيف أعادني لحفيدة سمراء من أحفادي. وجه دمشقي رأيت خلاله أجفان بلقيس وجيد سعاد. ورأيت منزلنا القديم وحجرة كانت بها أمي تمد وسادي والياسمين ترصعت بنجومها والبركة الذهبية الإنشادي. ودمشق، ودمشق أين تكون؟ قلت ترينها في شعرك المنساج نهر سواد، في وجهك العربي، في الثغر الذي ما زال مختزنا شموس بلادي، في طيب جنات العريق ومائها، في الفل، في الريحان، في الكبار. سارت معي، سارت معي والشعر يلهث خلفي كسنابل تركت بغير حصاد، يتألق القرط الطويل بأذنها مثل الشموع بليلة الميلاد. ومشيت ومشيت مثل الطفل خلف دليلتي، ومشيت مثل الطفل خلف دليلتي، وورائي التاريخ كوم رمادي، الزخرفات أكاد أسمع نبضها،
والزركشات على السقوف تنادي. قالت هنا الحمراء، قالت هنا الحمراء زهو جدودنا، فاقرأ على جدرانها أمجادي. أمجادها أمجادها ومسحت جرحا ثاني ومسحت جرحا نازفا ومسحت جرحا ثانيا بفؤادي. يا ليت وارثتي الجميلة أدركت أن الذين عانتهم أجدادي عانقت فيها عندما ودعتها رجلا يسمى طارق بن زياد. If you enjoyed this video, please subscribe, add a comment, and smash the like button to support this channel. Thanks.